السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم على قناتكم مات اون بوش. الجزء الأول كنا تكلمنا فيه على الدوال العددية، والجزء الثاني كنا هضرنا على الدوال المثلثية. الجزء الثالث غنتكلموا على الدالة المجزأة وغنناقشوا فيها شنو هي الدالة المجزأة، شنو هي مجموعة التعريف ديال الدوال المجزأة، وفي الأخير ندير واحد التمرين تطبيقي. عندنا الفقرة الأولى الدالة المجزأة. شنو هي الدالة المجزأة؟ بكل بساطة هي دالة معرفة على أكثر من مجال. مثلا إلا تكلمنا على f de x مثلا كتساوي مثلا نقولوا مثلا x أس 2 إلا كانت عندي x أكبر من صفر، و x أس 3 زائد 1 إلا كانت x أكبر أصغر أو تساوي صفر. دونك هذه كنقولوا بأنها دالة مجزأة. أو مثلا معرفة على أكثر من ثلاثة المجالات. مثلا نقولوا مثلا f de x كتساوي x زائد 1 إلا كانت عندي x مثلا أكبر من 1، وإلا كانت وعندي x كاري زائد 2 إلا كانت x محصورة ما بين 0 و 1، وعندي x قيمة مطلقة ديال x مثلا نقولوا مثلا قيمة مطلقة ديال ناقص 1 إلا كانت x مثلا إلا كانت x أصغر من صفر، أصغر قطعا من صفر. دابا هاد الدالة المجزأة بغينا نصاوبوا لها مجموعة التعريف، وناخذوا واحد الشكل عام معرف على جوج ديال المجالات. نفترض واحد f معرفة على جوج المجالات وغنديروا التعميم ديال داكشي صافي. دونك هنا ناخذوا واحد f1 f de x معرفة مجزأة على جوج ديال المجالات كتساوي هي f1 de x إلا كانت عندي x كتنتمي لواحد المجال I. مجال I بحال 0 بلس لانفيني، جوج واحد، مهم مجالات. و f de x كتساوي f de x إلا كانت x كتنتمي لواحد المجال مختلف عن المجال الأول اللي هو مجال الجي. في هذه الحالة ملي كنبغي ندير مجموعة التعريف شنو كندير هي d de f كتساوي هي x1 x كتنتمي ل I المجموعة الأولى، حيث أن f ديال 1 de x خصها تكون كتنتمي ل R اتحاد x كتنتمي ل J، حيث أن f جوج x كتنتمي ل R. فهم؟ دونك هذه هي f المجموعة التعريف ديال هاد الدالة بشكل العام. غنديروا تمارين تطبيقية باش غنفهموا مزيان. إذا هنا ناخذوا الفقرة الثالثة اللي فيها تمرين تطبيقي. ناخذوا f1 و f2. دونك عندي هنا f1 ننطلقوا مع f1. عندي f1 de x. شنو هي الدالة f؟ شنو هي الدالة f1؟ الدالة f1 بكل بساطة شنو كنا قلنا هي ناخذ بعدا هذا المجال الأول. شنو هو؟ هي x تنتمي، شكون هو المجال؟ هو 0 بلس لانفيني. إلا كانت x أكبر أو تساوي 0 كتعني بأن x كتنتمي 0 جوسكا بلس لانفيني. مزيان. حيث أن 1 على x ناقص 1 عامل x زائد 1 خصو يكون
كينتمي لآغ. مفهوم؟ اتحاد إكس المجال الثاني، إكس خصو يكون كينتمي. شنو هو المجال الثاني؟ هو المجال اعتذر هنا خصنا نديرو ستريكتومون لان ميمكنش تكون كتساوي هادي وكتساوي هادي في نفس الوقت، نديرو قطعا. اكس خصها تكون كتنتمي لموال لانفيني حتى لزيرو، ما دخلاش، بحيث ان اكس زائد واحد خصها تكون كتنتمي لآخر. بالنسبة لهذه فمحققة، لأن ما عنديش مقام وما عنديش جذر، دونك هذا محقق. المشكلة كاينة في هذه، واش محققة ولا غير محققة. دونك هنا غنشدو واحد على إكس، فوقاش تكون واحد على إكس ناقص واحد عامل إكس زائد واحد، فوقاش تكون كتنتمي لآخر. كتنتمي لآخر يعني أنه إكس ناقص واحد عامل إكس زائد واحد شنو خاصها تكون؟ خاصها تكون تخالف الصفر. مفهوم؟ خاصها تكون تخالف الصفر. دونك إكس ناقص واحد عامل إكس زائد واحد تساوي الصفر فوقاش؟ إذا كان جداء عددين منعدم، إذا كان أحدهما منعدم. شنو كتعني؟ أن إكس ناقص واحد كتساوي الصفر، أو إكس زائد واحد كتساوي الصفر، يعني إكس كتساوي واحد أو إكس كتساوي ناقص واحد. ولكن عندي إكس خصها تكون كتنتمي لزيرو بلس لانفيني. دونك هنا إكس كتساوي واحد كاينة، ولكن إكس كتساوي ناقص واحد ما كايناش. دونك نحيدو هذه، غترجع لنا دابا أنا بغيت أن إكس ناقص واحد عامل إكس زائد واحد بغيتها تخالف الصفر. بمعنى خصها حاجة وحدة، خصها تكون أن إكس تخالف واحد. إذا شنو هي مجموعة التعريف بالنسبة لهذه؟ لأن هنا ما كاينش مشكل، كاين المشكل غير هنا. دونك ديلي اف ان شكون هي؟ هي هاد الزيرو، هي موال لانفيني. ما عنديش مشكل في الاولى، ما عنديش مشكل في موال لانفيني زيرو، لان هذه كتنتمي لآخر. موال لانفيني زيرو اتحاد من زيرو بلس لانفيني، من زيرو بلس لانفيني. دونك من زيرو بلس لانفيني المشكل عندنا في واحد، المشكل عندنا في واحد. إذا غنوصلو حتى لواحد ونحيدو هاد الواحد، ترجع لنا واحد بلس لانفيني. إذا ناخدو دابا نشوفو اف دو. عندي اف دو، شنو هي الدالة اف ديالها؟ كما قلنا هي الدالة اف ديال اف دو شنو كتساوي؟ كتساوي هي اكس خصها تنتمي لهذا المجال هذا. اكس كتنتمي لاش؟ اكس كبر من ناقص واحد. اذا من ناقص واحد بغيناها، دونك من ناقص واحد حتى البليس لانفيني. شريطة ان خص تكون السينوس إكس خصها تكون كتنتمي لآغ. مزيان. اتحاد إكس كتنتمي المجال الثاني، خص تكون إكس كتنتمي لموال لانفيني حتى ناقص واحد. ما بغيناش ناقص واحد، غنديرو الجذر ديال إكس كاري زائد واحد خصها تكون أكبر، خصها تكون كتنتمي لآغ. إذا دي لي اف جوج شنو كتساوي؟
دونك هنا سينوس دو اكس كيما بغات تكون اكس كتنتمي لار كاع ماشي غير هذا المجال ار، فان سينوس دو اكس ديال اف ديالها هي ار، دونك سينوس دو اكس كتنتمي لار كتقبل جميع الاعداد. اذا غناخذ غير هذا العدد، دونك هي ناقص واحد بلس لانفيني اتحاد. بالنسبه للمجال الثاني خصها تكون عندي شنو؟ خصها تكون عندي اكس كتنتمي موال لانفيني واحد ناقص واحد، حيث ان ياش خاص يكون عندي داخل الجذر خصو يكون موجب، يعني اكس كاري، حيث ان اكس كاري بلس واحد خصها تكون ياش خصها تكون موجبة. اذا اكس كاري كنعرفوها انها موجبة، ولكن الا زدناها واحد غتكون موجبة، اذا هذه محققة، وبالتالي ديال اف جوج هي موال لانفيني ناقص واحد، لا دونك موال لانفيني ناقص واحد اتحاد ناقص واحد بلس لانفيني. معنى ديال هذا الشيء ان ما عندي حتى شي عدد اللي فيه مشكل، وبالتالي الدالة اف جوج كتساوي ار. اذا كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا الشيء، كنتمنى ان الداله المجزأه ومجموعه تعريف الداله المجزأه فهمتوهم. رافقكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.